هكا حبوا المسؤولين يعبروا على أيام قرطاج المسرحية الدورة 19. هذه أهم تظاهرة مسرحية في البلاد. دورة بدات نهار 8 ديسمبر وفات البارح 16 ديسمبر. جديد السنة عودة المنافسة في إطار المسابقة الرسمية. للتذكير فإن المسابقة وقع إلغائها من أكثر من 10 سنين. دورة السنة فيها 11 عرض مسرحي في إطار المسابقة الرسمية مقسمين على عدة مسارح. زوز أعمال تونسية، فريدم هاوس الشادي عرفاوي والأرامل وفي الطبوبي، مع عروض من مالي، الكوت ديفوار، سوريا، المغرب، الأردن، مصر، العراق والجزائر. الافتتاح تزامن مع غليان في الشارع التونسي والشوارع العربية بعد إعلان الرئيس الأمريكي ترامب على نقل سفارة بلاده للقدس. قرار الإدارة كان إلغاء كل مظاهر الاحتفال والإبقاء على العروض والافتتاح في شكله الرسمي. وبطبيعة الحال أيام قرطاج المسرحية هو مهرجان باسم تونس، مهرجان عريق ومهم وشيخ المهرجانات بالنسبة للمنطقة العربية عموما. في واقع الأمر الخيار هذا نتشارك فيه مع كل المتدخلين، لكن القرار هذا تم بقناعة، تم بإيمان وبموقف وبقناعة وبتضامن مع الشعب الفلسطيني وقضيته يعني اللي هي قضيتنا. علم فلسطين كان حاضر في حفل الافتتاح، حفل أشرف عليه وزير الشؤون الثقافية محمد زين العابدين. وفي السهرة وقع تكريم الراحلة رجب بن عمار، الممثل رمضان شطة، والفنان سليم محفوظ، والفنان محسن بن علام، وحسين القهوجي، والفنان طاهر بكوش، وهدي الزغلامي فنان العرائس، والفنان أحمد خليع المهتم بمسرح الطفل. أيام قرطاج المسرحية برشا مسرحيات، برشا مبدعين، وخاصة التكريمات. في قصر نجمة الزهرة وقع تكريم الكينية مهم بكايجو والفنان أحمد بن معاوية، وعربيا وقع تكريم الممثل المصري محمد صبحي. من بين المكرمات الممثلة أنيسة لطفي. برشا ما يعرفوش قصة الممثلة هذه مع الدينار التونسي. قابلنا أنيسة 74 سنة، لكن الزمن كما تشوفوا ما عرفش وصل لها. كتلة حماس موقدة وداخلها برشا ذكريات. مشينا نخدموا في السود، ما عرفش، ما نتفكرش، اما نعرف اما من بين قبلي ولا تطاوين، اما الاكثر تطاوين. مشينا بالماريشال وانا متعديه ومراه عيطت لي، قالت يا سعاد يا سعاد، قالت نتفرج نخزر انا شبيها المراه يا خزرتي، قالت يجي هنا يجي هنا راك كلك بنتي، وبنتها ماتت نهار عرسها الله يرحمها. دونك قالت لي تعملش عليا مزيه، عندي روبه مليا وحلوه راهي ما لبستهاش بنتي، نحبك تلبسها، نشوفك برك هكا، وكان تحب خذها خذها. قلت لها لا ما ناخوش، اما انا نلبس لك فما حتى مشكل. جيت لبستها وحطت لي الذهب نتاعها وحطت لي كل شيء، وسيكا هي متعديه سي عبد الحميد يلقاني واقفه، قال لي اقعد هنا على حرف بيسين. قعدت على حرف بيسين وجاب لي شوفوا لي قله شوفوا لي قله، حط لي القله صورني. هيا خرجت كارت بوستال، الناس كل فرحانه وانا فرحانه صغيره، انا مش حاجه صغيره بالكل كي حطيت عملت الكارت بوستال. تو دانكو نهار كتبان صداقي، انا قاعده ومبدله مزينه يا بامبك شيخه، واذا بسي فتحي دخل قال لي هاو مهرك دينار. قعدت نخزر انا قلت شنو دينار؟ قال لي ما هو سيد الرئيس الله يرحمه هو صاحبي بورقيبه، قال لك مهرك دينار. شفت نلقى تصويرتي على الدينار التونسي والعدول قاعده، وامي قالت واه خالتي الكلهم قعدوا باهتين، وترى نشوف ترى نشوف ترى نشوف هكا شفناها الكل وفرحانين، وليلة الحق جيتي تخي كونتونت. أنيسة لطفي شفناها في برشا أعمال درامية آخرها صيد الريم، أما هي زادة مسيرة مسرحية مميزة. حكايتي مع المسرح عندنا واحد يكون من مرت خويا الكبير سيدي حمادي، وقت اللي جانا قال راني هو واخته، قال اليوم راني ماشي فرقة عهد الجديد. يا أخي خزرت لي خالتي تحفونة هي وفنانة في الدار مش في كيف نحن في المسرح ولا. قالت لي برا تفرهد معاهم. قلت له وين؟ قال لي باش نمشي باش نعملوا رواية. مشيت معاه. كي مشيت
فما سي نور الدين القصباوي انا ما نعرفوش الحق، الله يرحمه وينعمه. دونك فما الطفله ما جاتش. يا اخي انا قلت اوه كم ان شاء الله يعيطوا لي يا ربي هكاك علانيه. شنو هي الروايه؟ سيتي لو ميدسان مالغري لوي. وانا قريتها في الباباسات، احنا خاطر انا خرجت الباباسات من نولي في الماتيرنيل وبريباراتوار وشيرة ديك مكتب الصدقيه الفوق كان اسمه ناجي نحاس باشا. قلت له انا قال القصباوي قال لي انت يجي وانا هكا بالقرون نتاعي والكل مشيت له قال لي تراه شد اقرا هذه وشوفها. قريتها وخدمتها. قال لي هيا انت باش تاخذ دور، الاخرى ما جاتش انا فيها. خدمناه في ليسي كارنو. جات السيده منى نور الدين وعجبتها فهمتي. وسي عبد العزيز العروي الله يرحمه وينعمه هو تكلم عليا في الراديو وقال البنيه راهي تحفونا ما حلاش الا منها وراهي شراره نار طالعه سورسين وانا فرحت ومش نحكي لك. هكا من بعد مشيت نقرا على روحي. انا هبطت هكا ماشي انا وخالتي خارجين ديما تخرجني نلقى ولاده ابن زيدون. يا قلت لي هذه السيده منى نور الدين فيها. انا واقفه قدام المسرح والسيده منى نور الدين كان عندي توا لابسه روبه خضراء هكا ديكولتي محليها وهي حليلتها كانت لتوا هي حليلتها. ياك عملت هكا سلمت عليها. خديجه حاجتي بيك. اجا في ساعه توا تدخل معايا ومعايا خالتي متلحفه ومصراره خالتي ادخل فخونتيس. ياك مشينا قابلتني بسي علي بن عياد الله يرحمه كان نهار العزيز هذاك ما ننساش. وقتها حشتهم بطفله في ليكول دي فام. ان 65 جا سي علي قال باش نعملوا عطي. خدمته قبلي تيا راسي. خدمة دور ديزيمون تيا راسي. تيا راسي جاها جواب بوها وقتها باش يتوفى والكل ولا توفى. قال سي علي شكون باش نعطيوه الدور هذا؟ ريتو كي خزر لي وانا ماذا بيا واش خاص ساعدي. عملت هكايا خزرت. قال لي برا حذر روحك. شنو حذر روحي؟ قال لي في ساعة. عيط السيدة منى قال شنو رايك؟ قالت له سي جميل راتب غادي. جميل راتب قال تصلح للدور هذاك باش خذيت انا ديزيمون حذرته اون تو اي بور تو 10 جور. مشينا لقاعة الفن الرابع باش نشوفوا الأرامل مسرحية وفاة الطبوبي مستلهمة من رواية الكاتب الأرجنتيني الأصل أربيل دوفرمان. مسرحية سيرها 3 بطلات من غير مكان من غير زمان يرسموا بأجسادهم فرحة وجاعة إنسانية. على قد ما تظهر المسرحية بسيطة وسهلة على قد ما هي مركبة. ما اخترتش سينوغرافي كبيرة مزركشة ألوان وحديد وبرشا لوح. اخترت يكون جسد، كتبت بجسد الممثلة خاطر أنا بالأساس ممثلة مسرحية. الأرامل تحكي على قضية وطن، مسرحية تخاطب بالضمير الإنساني بين قوة المواجهة ولحظات الانتظار وعلامات الخوف. وفاة الطبوبي شكلت قصة إنسانية. العمل هذا فيه برشا تحدي، ما ننتظروا حتى شيء من حتى حد. كان جات جايزة مرحبا، يزينا تصفيق الجمهور في عرض ما 3 و7، يزينا دموع النساء والرجال. اللي قلت معلش تبكي، المسرحية ما تعملتش باش تبكيو، المسرحية تعملت باش تخرجوا متفائلين واقفين على ساقيكم لرواحكم قبل كل شيء، لعائلاتكم، للبلاد. العمل التونسي الثاني فريدم هاوس لشادي العرفاوي عرضه قاع تأخيره في انتظار انه محمد قريع واحد من ابطال المسرحيه يوصل العرض. محمد مشى لدفينة والده اللي توفى قبل العرض بنهار، وعرض في نفس يوم دفينة اقرب الناس ليه. موقف صعب عاشوا اللي جسد شخصيه الجنرال في العرض. من تحت هالقبه نعلن بدايه الاحتفالات. قيموا الافراح وليالي الملاح للصباح. شعر الشماليخ خلي الشعب يشير. شعر الشماليخ خلي الشعب يشير. اليوم معناها والدي الله يرحمه دفناه، قمنا بالواجب، وبالطبيعة العمل المسرحي تعرف اللي هو عمل جماعي مربوط بالعباد الكل، مربوط بالناس، معناها وهو حصيلة أشهر بتاع خدمة
معناها هو الحصيله هذه اذا كان ما تاخوهاش معناها في وقت معين، كان ما جاش واحد اليوم معرض وتحمل مسؤوليته، ماهيش باش تتعاود له الفرصه هذيك باش ياخذ فيها الحصيله بتاعه. باش انا معناها نحكي الحكايه هذه جوست بخاطر العباد ما تعرفش الديليكاتيس ولا قداش خدمتنا صعيبه وبليده، بارفوا بليده بالمنطق دون لو سونس. احنا عباره خدام تحزام مع كل اسف، معناها فما ناس ما تعجبهمش الكلمه، ولكن احنا نخدموا ببدوناتنا في اوقات محدوده. كان انت لا غالب تصير لك معناها تصير لك ظروف قاهره وما تكونش حاضر في الوقت هذاك، تعدى فاتك كي تراه مهنتنا كاينه قطار معنا. أنا نشكر محمد حسين قري على خاطر أعطانا درس في البروفيسيوناليزم، في الاحتراف والاحترافية، فهمتني أنه بوه توفى ليلة العرض وإن شاء الله ربي يرحمه، وكان يعني ودفنين بوه في المهدية، والعرض كان يعني الساعة 3، أنا حاولت نوخره الساعة 7، دفن بوه وصل لي 5 لتونس ودخل ديريكت في المسرحية، وأعطاه أكثر من اللي أنا انتظرته منه في التمارين او في العروض اللي عملناها قبل امام اللجنه وكذا. فريدوم هاوس قدام شبابيك مغلقه، تميزوا الابطال شكرا رماح، منى التلمودي، عبد القادر بن سعيد، شكيب الرمضاني، المنصف بن مسعود. قصه جنرال يحب يعمل انقلاب، يخدم في اطار تنظيم سري ويواجه من بعد السلطه اللي تفيق به. كما زوج خوات بنات هاربين من كاباغي يخدموا مع بعضهم، صارت فوضى في البلاد، هربوا، ما نعرفوش عليه بعد يحكيوا علاش هربوا، يلقاو روحهم في اسباس، ان فيت فما اسباس مونتال والاسباس نتاع الغيسي نتاع الحكايه. دونك الاسباس مونتال اللي هو يلقاو رواحهم في اون فادير جمهوريه عملها الجنرال، جندهم، عملوا تدريبات، ولاو يعني تابعين للجمهوريه هذيك، جمهوريه فريدم هاوس، وبعد طاروا عليه. هذا عمل سولو، عمل مغربي، مسرحيه مستلهمه من لانوي ساكخي للطاهر بن جلون الاديب المغربي، حكايه طفله في صراع دائم مع تسلط الاب. يا ربي يا سيدي يا ربي يا ربي بغيتك تطول لي في العمل نهار واحد. اليوم لدينا مشكل كبير مع التطرف الديني ومع الكائنات الخرافية التي تم خلقها من قبيل داعش، فنحاول أن نحمل جهات خارجية هذه المسؤولية في حين لا نتحمل مسؤوليتنا الشخصية، هي مسؤولية التربية اللي كنخلقوها في الطفل داخل الأسرة الصغيرة أولا. عربيا مسرحية سفر سالب لعلي دعيم العراقي شدت الانتباه على ركح نلقاو مجموعة لابسة لباس الأطباء، خطاب قوي برشا يحكي على انحدار الكائن البشري. العمل بعدة أفكار، لها علاقة بالتاريخ، لها علاقة بالتطرف، لها علاقة بالتحريف، لها علاقة بتزييف التواريخ، لها علاقة بهدم الأشياء، لها علاقة بتحول الإنسان من إنسان إلى إنسان ممسوخ، لها علاقة بالإنسان المتحول بهذه السنوات الأخيرة بدأت عندنا تنتشر بالوسط العربي أو بالعراق تحديدا أكثر، كانت أكو ناس بسطاء تحولت إلى ناس قتلة. إفريقيا برشا كلام تحكي في الكواليس على أجوجي، عمل من بوركينا فاسو، حكاية توجع برشا، شنو اللي يخلي بو يوصل يبيع أولاده. Il est évident que ce drame familial se joue autour de la dette d'un père qui a bien voulu le bien de ses enfants, qui s'est endetté pour d'abord faire partir son fils de l'autre côté de l'océan, ensuite qui a contracté d'autres prêts auprès notamment d'un usurier pour soigner sa femme qui est malheureusement décédée malgré tout. أيام قرطاج المسرحية، خدمة مع المساجين اللي قدموا عرض مسرحي في التياترو، خدمة زادة في الجهات، هذا الكل بميزانية ما فاتت 700,000 دينار، مبلغ ضعيف بالمقارنة مع ما ينفق عادة على مسرح قرطاج الموسيقى وإلا أيام قرطاج السينمائية. لما تروح حتى تؤمن فرقنا ومجموعاتنا التونسية عروضها يعني ضعيف جدا، ضعيف ولا يرتقي كونه يخلص روحه. يعني في حالات لما تتنقل من العاصمة لأي جهة من الجهات العرض يكاد يكون بالخسارة. فهذا الطلب، وأيضا صارت لقاءات في الاتجاه هذا، ونتمنى يكونوا جملة اللقاءات هذه تفضي إلى قرارات واضحة حتى يرتقي وحتى نوجد حلول للقطاع المسرحي. GTC
هي 60 عرض تونسي ما بين العروض الهاوية والأطفال والمحترفين، 70 ضيف، 24 مسرحية أجنبية، ولجنة تحكيم خدمت مدة أسبوع برئاسة حليم المسعودي. ليلة السبت 16 ديسمبر سهرة الاختتام. شارع الحبيب بورقيبة استقبل مجموعة من الفرق الفنية خدمت برشا على الموسيقى والرقص. المجموعة المكسيكية حاولت تعمل تنشيط قدام المسرح البلدي والناس خرجت تتفرج متحدية الطقس البارد. 6:30 عرض مابينج على واجهة المسرح البلدي مدته 5 دقائق وبعده تفتح الأبواب. على إيقاعات الموسيقى الشعبية يدخل الضيوف للمسرح البلدي في انتظار جوائز سهرة الاختتام. سهرة الاختتام قدمتها الممثلة جميلة الشيحي ومنذر القلعي. البداية كانت مع الموسيقى والرقص. الأيام كرمت المسرحي أبو الحسن سلام، الممثلة السورية سليفة وخرجي، المسرحي صلاح القصب، والدكتور قاسم مؤنس. الفقرات الكبرى كانت موسيقية ذات طابع مسرحي. من 9 بدات الجوائز. جائزة الاتحاد العام التونسي للشغل لأفضل تقنية مسرحية مشيت لشوقي مشالي. جائزة نقابة الصحفيين التونسيين نجيب الحمروني لحرية التعبير لصالح مسرحية الرهوت لعماد المي. مسابقة كونفدرالية المواطنة التونسية اختارت تشجيع غسان العبيدي صاحب فضاء ليبرتي في إطار تشجيع الباعثين الشبان من أصحاب الفضاءات الثقافية الخاصة. أفضل أداء نسائي 10,000 دينار أمال بن حدو مسرحية سولو المغربية، ووسام عمران مسرحية ستاتيكو السورية. أفضل أداء رجالي 10,000 دينار مناصفة بن سعيد الهراسي مسرحية سولو المغرب، وسامر عمران مسرحية ستاتيكو السورية. جوائز المهرجان شعارها التناصف بامتياز. أفضل نص مسرحي شدي دويعر من سوريا مسرحية ستاتيكو، رزقي ملال مسرحية بهيجة الجزائر 15,000 دينار. جائزة أفضل إخراج تناصفا 20,000 دينار وفاة طبوبي من تونس مسرحية الأرامل، وعلي دعيم مسرحية صفر سالب من العراق. وإذا كانت اللجنة كريمة برشا في إسناد الجوائز، إلا أنه رئيس لجنة التحكيم أعلن أنه جائزة العمل المتكامل فيها مشكلة كبيرة. الوقوف على أركاح وخشبات مهرجان أيام قرطاج المسرحية لابد أن يكون استحقاقا. لذلك تقرر اللجنة حجب أيام قرطاج المسرحية رجعت للمسابقة متاعها بشعار الكثرة. برشا عروض مسرحية، برشا تكريمات، برشا أعمال، برشا جوائز، برشا متوجين، لكن بالكاشف المرة هذه ظهر أنه الكثرة ما جابتش الجودة حسب شهادة لجنة التحكيم.